الله الرحمن الرحيم. هاد الفيديوهات اللي غنبداو نديرو دابا هما فيديوهات ديال درس الترموديناميك بالنسبه للاس لافاك. دونك قبل ما ندخل في الدرس خاصني ندير واحد البريزونطاسيون باش نعرف بزاف ديال لي كروندور اللي خاصنا نكونوا عارفينهم اللي غادي نحتاجوهم في الترموديناميك. باغ اكزومبل مثلا لا بريسيون هو واحد لي كروندور اللي كنحتاجوه بزاف في الترموديناميك. خاصنا نعرفوا شنو هو لا بريسيون. لا بريسيون ديفينيسيون ديالو هو بي ايغالا لا فورس سور لا سيرفاس، c'est-à-dire la force égale à la pression fois la surface. Donc هنا كما كتشوفوا البريسيون est proportionnelle مع la force et inversement proportionnelle à la surface. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire إلا لا فورس زادت كاين اللي هي أن البريسيون غتزيد، ولكن إلا لا سيرفاس نزلات كاين اللي هي لا بريسيون غادا تطلع. دونك داك الشيء علاش كنقولوا هنا لا فورس اي بروبورسيونيل à la pression et la surface est inversement proportionnelle aux pressions. دونك هنا مثلا الا كان عندي واحد الكتاب محطوط فوق واحد الطبله، مثلا هذاك الكتاب عنده واحد الكتله ام، دونك الجاذبيه كتطبق عليه واحد قوه الجذب اللي كتسمى لو بوا. هذاك لو بوا هذا هنا لو بوا ماشي البريسيون، هذا غنعبر ليه بي باش ما ندير الفرق بيناتهم. دونك هنا هاد لو بوا الجاذبيه اللي كتطبق على الكتاب شنو هي؟ الكتله ديالو فوا شده الثقل جي. دونك هذه سيتون فورس. دونك انا بغيت نعرف لا بريسيون اللي كيطبقوا هاد الكتاب على هاد الطبله. دونك هاد الجاذبيه اللي كتطبق هاد القوه على الكتاب دونك نفسها هي اللي كيطبقها الكتاب على الطبله، لان الجاذبيه كتجر ليا هذاك الكتاب، وداك الجاذبيه اللي كتجر بها الكتاب كتطبق ليا القوه على هاد الطبله. دونك هذاك البريسيون اللي كيطبقوا ليا هاد الكتاب على هاد الطبله متعلق بلا سيرفاس اللي كيطبق فيها هذاك الكتاب هاد القوه. الا كان مثلا هاد الكتاب عنده العرض ديالو ا وعنده الطول ديالو بي، دونك لا سيرفاس ديال الكتاب هي ا و بي. دونك الا بغيت نحسب البريسيون اللي كيطبق ليا هاد الكتاب على الطبله يكتفي نكتب بريسيون ايغال لا فورس سور لا سيرفاس. لا فورس شنو هي 1 في جي على لا سيرفاس اللي هي ا فوا بي. وهكذا عرفت البريسيون اللي كيطبقوا ليا هاد الكتاب على هاد الطبله. دونك هنا كنشوفوا غنعطيو دي زيكزامبل امتى كيكون عندي بريسيون كبير وامتى تيكون عندي بريسيون صغير. مثلا الا شفنا ان لا سيرفاس خاصها تنزل باش البريسيون يكبر. دونك مثلا كتشوفوا ان مثلا ناخذ مثلا الحمار مثلا فاش كيمشي في الرمله عنده ديك لا سيرفاس اللي كيدير القدم ديالو كتكون صغيره، سكيل الا كان القوه اللي كيطبق ديال الوزن ديالو كبيره رجلو كتهبط في الرمله. علاش؟ لان البريسيون اللي كيطبق برجلو على الرمله متعلقه بلا فورس اللي كيطبقها فوق الرمله على لا سيرفاس ديال رجلو. دونك كل ما كانت لا سيرفاس ديال رجلو صغيره كل ما غتهبط في الرمله بزاف فوق، وكل ما كان داك الحمار ثقيل بزاف كل ما غادي يهبط ليه رجلو في الرمله بزاف. كنشوفوا ان الجمل ما عندوش هاد الخاصيه. الجمل ان عنده واحد الديزاين ديال الرجل ديالو اللي عنده واحد لا سيرفاس ديال الكونتاكت مع الرمله كبيره بزاف. علاش؟ لان كنعرفوا ان الجمل عنده واحد الوزن كبير بزاف، وإلا كانت عنده الرجل السيرفاس ديالها صغيره شنو غيوقع واحد البريسيون كبير في الرمله، دونك غتهود ليه رجلو تحت بزاف. سكيل في عنده واحد لا سيرفاس ديال الرجل كبيره، دونك باش ملي كيطبق ديك القوه ديال الوزن ديالو على ديك لا سيرفاس اللي كبيره كيكون بريسيون صغير. داكشي علاش الجمل عنده واحد الخاصيه كيقدر يمشي في الرمله. وكاين مثال اخر ثاني الدبابات كنشوفوا ان عندها القدره تمشي في الرمال، لان عندها واحد ديك العجلات ديالها مصوبين بواحد الطريقه باش تكون لا سيرفاس ديال الكونتاكت ديالها مع الارض كبيره بزاف. كتشوفوا ديك دونك كل ما كانت ديك لا سيرفاس كبيره بزاف كل ما كيكون البريسيون على الارض كبير صغير. كل ما لا سيرفاس كتكبر كل ما البريسيون كينزل. دونك هاد القاعده هي اللي كتستغل باش نفسروا بزاف ديال الحوايج في. دونك هنا خاصنا نعرفوا
البريسيون اللي كيديروا لينا غاز. دونك باش نعرفوا البريسيون اللي كيديروا لينا واحد الغاز، غادي ناخذوا واحد السيلندر فيها واحد الغاز اللي هما دي بارتيكول صغار. دونك كل بارتيكول صغيره عندها واحد الكتله ام وعندها واحد السرعه في. دونك كل ما كانت السرعه ديال هاد لي بارتيكول كبيره بزاف، كل ما كانت السرعه كبيره كل ما كان لا بريسيون كبير. دونك شنو علاقه السرعه ديال هاد الجزيئات ولا هاد لي زاتوم اللي كاينين هنا ديال الغاز مع البريسيون؟ دونك الا جينا القانون الاول ديال نيوتن، شنو تيقول لنا القانون الاول ديال نيوتن؟ كيقول لنا بان لا سوم دي فورس اكستيريور كيساوي ليا كونتيتي دو موفمون على بارابورا لا فارياسيون دو طون. دونك الا خديت انا واحد لا فورس مويان مثلا اف، غناخذ مثلا واحد البارتيكول وحده، غادي نحسب الفارياسيون دو كونتيتي دو موفمون ديالها بارابورا لو طون. دونك باش نحسب الفارياسيون دو كونتيتي دو موفمون، شنو هي الكونتيتي دو موفمون بعدا؟ كونتيتي دو موفمون شنو هي؟ الكتله فوا في. دونك كونتيتي دو موفمون كتعلق ليا بالكتله ديال ديك البارتيكول وبالسرعه ديالها. دونك كل ما كانت لا فيتاس كبيره بزاف كل ما كتكبر ليا الكونتيتي دو موفمون، كل ما الفيتاس كبرات كل ما الكونتيتي دو موفمون كتكبر. هادي ماشي بريسيون وماشي لو بوا، هذا كونتيتي دو موفمون كنرمزوا لها حتى هي بي بي. دونك كاين واحد الاقتراب بيناتهم في لي نوسيون، ولكن خاصكم في النوطاسيون، ولكن خاصكم تعرفوا تفرقوا بيناتهم. الا الكتله كبرات دونك لا بريسيون حتى الكونتيتي دو موفمون حتى هي كتكبر. مثلا الا خديت واحد الجسم كبير الكتله ديالو كبيره بحال التراكتور مثلا وغادي واحد السرعه غير صغيره، دونك غادا تكون الكتله الكونتيتي دو موفمون ديالو كبيره بزاف لان الكتله كبيره. دونك هاد التراكتور واش نقدر نوقفو؟ دونك ما نقدرش نوقفو، علاش؟ لانه هاد واحد الكونتيتي دو موفمون كبيره. باغ نشد مثلا رصاصه اللي هي الكتله ديالها صغيره، الا كانت غادا بواحد الفيتاس كبيره دونك ما غاديش نقدر نوقفها حتى هي، علاش؟ لان الكونتيتي دو موفمون ديالها كتكبر. دونك هاد الكونتيتي دو موفمون كتعلق ليا بالكتله بلا فيتاس. كل ما كانت اما الفيتاس كبيره بزاف اولا الكتله كبيره بزاف كل ما كيكون داك الجسم عنده هاد الكونتيتي دو موفمون كبيره بزاف. دونك فاش غيفيدنا حنا هادشي؟ باش نفسروا البريسيون ديال هادشي كامل كنديروه باش نعرفوا البريسيون اللي كيطبقوا ليا هاد الغاز هنا. دونك كنعرف ان القانون نيوتن اش كيقول لي ان باش تبدل مثلا هاد لي بارتيكول هنا عندهم واحد الفيتاس كونستونت وعندهم واحد الكتله. دونك باش انا نغير مثلا الاتجاه ديالهم ولا مثلا نزيد في السرعه ديالهم خاصني نطبق عليهم واحد لا فورس. مفهوم؟ هاد لا فورس انا شكون كيطبقها ليا؟ هاد الجدار اللي كاين، لانني الجدار هو اللي مثلا شديتي واحد النفاخه وبقيتي كتنفخ واحد البالون، بقيتي كتنفخها كتحس بالحجم ديالها غادي كيتزاد وكتحس بها يعني انتفخت مزيان يعني ولا البريسيون ديالها كبير. دونك هذاك البريسيون اللي كاين ليا على الجدار شنو السبب ديالو؟ السبب ديالو هو هادوك لي فيتاس ديال دوك لي بارتيكول اللي كاينين تما. دونك ديك البارتيكل ملي كتكون عندها واحد الكونتيتي دو موفمون جايه بحال هكا، هذه الكونتيتي دو موفمون ديالها. الكونتيتي دو موفمون شنو هي؟ ان فوا في. دونك عندها فيتاس كونستونت وعندها واحد الديريكسيون كونستونت. دونك هذه غتبقى غادا في هاد لو سونس بنفس الفيتاس، ما كاينش شي قوه خارجيه اللي تغير ليا السونس ديالها او تزيد ليا او تنقص في السرعه ديالها. دونك هي جايه هنا، ولكن ملي كتوصل هنا كيعاود يضربها هاد الجدار وكترجع. دونك كيكون عندي واحد لو شوك هنا الاستيك. هذاك لو شوك الاستيك هنا يعني لينيرجي سينيتيك ما كتغيرش ليا، يعني لينيرجي سينيتيك اللي كتكون عنده في الاول ما كاينش البارت، هذا هو الشوك. دونك هنا غادي ترجع بواحد الفيتاس بريم هنا، كونتيتي موفمون بريم. دونك هنا كنشوف ان الجدار طبق واحد القوه على هاد ملي كانت جيه طبق عليها واحد القوه ورجعت في السونس انفيرس. دونك هنا الا بغيت نعرف الفارياسيون ديال الكونتيتي دو موفمون ديالها شنو هي؟ كونتيتي موفمون اللي كانت عندها في الاول ناقص كونتيتي موفمون اللي ولات عندها من بعد الاصطدام، يعني بعد ما ردها هذاك الجدار. دونك هذه شنو هي ام في. كنعلم ان هنا في بريم ما هي الا موان في، لان هي نفسها هذه غير هي لو سونس اوبوزي. دونك غتولي عندي هنا موان
في بري ان في بري. شنو كتساوي ليا؟ كتساوي هي ان في ناقص هنا موان ان في. غنعوض في بريم بموان لان هي دوك الموان مع الموان غتولي عندي بلوس، غتولي عندي ام في زائد ام في. دونك لا فارياسيون دو كونتيتي دو موفمون ديال هذيك البارتي ولات عندي هي جوج ام في. دونك الا شديت هاد دلتا بي وقسمتها على ديك المده الزمنيه اللي وقع لي فيها هاد الفارياسيون، يعني ضرب ورجع، يعني في هاد اللحظه اللي وقع فيها لانفيرسمون ديال لو سونس هي ديك المده الزمنيه هنا شنو غتولي كتساوي لي؟ كتساوي لي القوه اللي طبقها الجدار باش يانفيرسي لو سونس ديال هذيك البارتيكول. دونك هذا الجدار ولا كيتصرف كقوه خارجيه اثرت لي على ديك البارتيكول وعطاتو واحد القوه اللي مشات في هذا لو سونس. وكنعرف انا حسب المبدا الثاني ديال البرانسيب الثاني ديال نيوتن شنو كيقول لي؟ ان لكل فعل رد فعل، يعني انا الا جيت لهذا الحيط وضربته هو حتى هو غيضربني. دونك بما ان الحيط طبق قوه باش يرد هذيك البارتيكل هنا، فحتى البارتيكل كطبق ليه قوه في السونس انفيرس. الا طبق عليها هو قوه اف ان هنا باش ترجع البارتيكل باش ترجع كتطبق عليه قوه في السونس انفيرس. بحال مثلا ملي كتحاول تدفع الحيط كتحس كأن الحيط كيدفعك فوق. دونك هذيك القوه في السونس امبوزي ديال رد الفعل هي اللي كتعطي هذاك الغشاء هذاك التمدد ديالو. الا بغيت نحسب البريسيون اللي دارت لي هاد البارتيكول على هاد الغشاء غنجي لهاد النقطه هذا غنسميها واحد السيرفاس صغيره ديال الاصطدام. دونك البريسيون اللي طبقات لي هاد البارتيكول شنو هو ديك لا فورس اف 2 ديال رد الفعل اللي طبقت لي هنا على هذيك لا سيرفاس الصغيره اللي طبقت فيها هذاك هذيك لا فورس. دونك هذا هو البريسيون اللي كاين في هاد النقطه هنا. دونك هنا الا درنا واحد الصوم موين ديال لي زاتوم اللي كاينين هنا كاملين غادي يكون عندي كل بارتيكل كتطبق ليا نفس هذاك لا فورس على هذاك الجدار.